الدرك الملكي هربان وتابعينه بالحجار. قول فاش قلت لكم هما اكثر حسادنا، هادو حسادنا هما هادو اللي ودخل البريد بانك وشتتوا البانكات. اش هادشي حنا مرجان انزكان لان باغي يحرقوا الطوموبيلات ديال الدرك الملكي مشتتين هنا. الدرك الملكي هربان وتابعينه بالحجار، شتتوا الطوموبيلات، الحريق. ما فهمتش، ما غنبارطاجي حتى شي فيديو من حتى شي reel من داكشي اللي طرا، حيت داكشي ما كيمثلنيش وما كيمثلش داكشي اللي حنا باغيين. هاد الناس اللي دايرين خليتو عقلتو في النهار الاول فاش قلت لكم هما اكثر حسادنا، هادو حسادنا هما هادو اللي دخلوا، هما هادو. عطا الله عديان ديال البلاد، عطا الله اللي باغيها فينا وعارفين ها شنو في اشنو حنا اللي ها شنو غنضموا وفين غنوصلوا وشنو باغيين نديروا. ساهله، كنت متوقعه انها خاصها طرا شي حاجة قبل من هنا، قبل ما يكون Coupe d'Afrique، كنت متوقع. وبدات بالعقل، بدات سلميه، السوسه دخلت. انا تلفت والله. فاش دير بحال هاد اعمال الشغب هادو وهاد الروينه هادي لبلادك وتحرق وتشتت وتضرب بالحجار وتدخل البريد بانك وتشتتوا البانكات، اش هادشي حنا شنو؟ واش نهاية العالم هادي ولا شنو؟ in time حنا خصنا نصوفيو ولا ما فهمتش؟ فهمت؟ واش ما تجيش الا فاش دير هادشي كامل ما تجيش من بعد تشكا ما كايناش الخدمه، البلاد ما عطاتنيش، درت business ما نجحش ليا، ما كايناش السياحه، ما جايينش ال touristes، حنا متاخرين في هذه المجالات في هذه القطاع. ما تجيش تشكي، ما كاين حتى شي واحد غادي يجي investir عندك هنا في البلاد ويحل لك مشاريع باش انت تخدم فيهم ويحل لك شركات ويحل لك ويجي سي سائح يدور لك في هذه البلاد ولا يجي يدير لك هاد القطاعات هادو كاملين يخدموا وانت داير لي هادشي. واش انت غتمشي لشي بلاد الا فيها هذا ال plan هذا غتمشي تلحقها؟ علاش ما مشيتيش لسوريا وداك الشيء كاملين طفير روينه في دوك الايامات؟